السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. النهاردة هكلمكم عن أسعار ومواعيد القطارات من القاهرة إلى قنا. رقم القطار 1902، نوع القطار خدمة خاصة، تاريخ القيام الساعة 12:05، وقت الوصول 8:45. الدرجة أولى مكيفة والثانية مكيفة. السعر 192 جنيه وأربع قروش، 114 جنيه وأربع قروش. 934 خدمة خاصة توربيني. القيام الساعة 1، الوصول 9:55 صباحا. أولى مكيف وثانية مكيفة. السعر 57 جنيه و2 قروش. رقم القطار 980 إكسبريس مكيف أسباني. القيام الساعة 8 صباحا، الوصول الساعة 5:05 مساء. أولى مكيفة والثانية مكيف، والسعر 57 جنيه. رقم القطار 982 إكسبريس مكيف أسباني. رقم القيام الساعة 12 مساء، الوصول الساعة 15:09، الساعة 9:15 مساء. أولى مكيف وثانية مكيف. السعر 57 جنيه. رقم القطار 986 إكسبريس مكيف أسباني. القيام الساعة 1 مساء، الوصول الساعة 10:40 مساء. أولى مكيف وثانية مكيف. السعر 57 جنيه. السعر 107 جنيه. رقم القطار 988 جنيه إكسبريس مكيف أسباني. القيام الساعة 7 مساء، الوصول الساعة 3:35 صباحا. أولى مكيف وثانية مكيف. السعر 57 جنيه. نوع القطار 88 خدمة خاصة توربيني. الساعة 8 مساء، القيام 8 مساء، الوصول 5:30 صباحا. أولى مكيف وثانية مكيف. أولى 107 جنيه، الثانية 57 جنيه. 976 نوع القطار إكسبريس مكيف أسباني. القيام الساعة 9 مساء، الوصول الساعة 5:55 صباحا. أولى مكيف وثانية مكيف. 107 57 جنيه مصري. 996 خدمة خاصة، القيام الساعة 10 مساء، الوصول الساعة 6:45 صباحا. أولى مكيف وثانية مكيف. الساعة 114. السعر 208. نوع القطار 208 خدمة خاصة. القيام الساعة 11:05، الوصول 7:40. أولى مكيف وثانية مكيف. السعر 114 جنيه مصري. بكده نكون قدمنا لكم أسعار قطارات من قنا إلى القاهرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.